الفيلم ديالنا كيبدا في المطار في كولومبيا، والشرطة كتعتقل اي شخص شافته بوحدو بسبب جريمة قتل. هنا قاتل ماجور وقاتله ماجور غادي يشدوا في بعضياتهم على اساس انهم مزوجين، وهنا غادي يبغيو بعضياتهم، غادي يبقاو يخرجوا مرة مرة، وغادي يقضيو اغلب الاوقات مع بعضياتهم، وغيديها لواحد اللعبة ديال القنص، وغادي نشوفوا باللي جين قناصه. ومن بعد جون غادي يطلب الزواج من جين حيتاش كيبغيها وهي غادي تقبل. ومن بعد 6 سنين من زواجهم غتولي حياتهم مملة وعبارة عن روتين يومي، ولكن حتى واحد فيهم ما عرف الاخر باللي راه قاتل ماجور، وبجوجهم مخبيين هذا السر. جون فاش كيبغي يمشي للخدمة كيلبس الخاتم باش ما تشكش فيه، وكنشوفوا باللي هي اللي كطيب ليه، وسولاتو على الزيف اللي دايرة في الشرجم وهي شاده التوازن، وغتقول ليه باللي راه طلبوها في الخدمه. ومن بعد غادي تمشي للخدمة ديالها كما العاده، وغادي نعرفوا بلي كتخدم في شركة ديال السيرفورات وبلي كيحتاجوها الا وقع شي مشكل، ولكن هي بالعاني كتقول هكا راجلها، وغتمشي لواحد الاوتيل باش تنفذ واحد المهمه. وفي هذه اللحظة حتى جون عنده مهمة ومشى لواحد الكازينو ودخل على شي رجال كيقمر وهو داير راسو سكران وكيقلب على الطواليط. ومن بعد غادي يقترح عليهم انهم يلعب معاهم حتى يجي صاحبهم الرابع، وبداو كيلعبوا. جون كيخسر في جميع الرهانات حتى غادي يجي الزعيم ديالهم، وجون دغيا غادي يجبد الفردي ديالو، غادي تيري فيه وغادي يقتل هذوك اللي كانوا كيقمر معاهم، وهنا غادي يكون سالا المهمة ديالو. وفي هذه اللحظة جين وهي داخل عند واحد على اساس انه العاهره ديالو، هو كيتسنى تمتعو حتى غادي تصفيها ليه وغادي تصيفطو للاخره، وغتهرب من الاوتيل بداكشي ديال سبايدر مان. وهنا غادي يجيو بجوجهم للدار في نفس الوقت على اساس انه ما طاري والو، ودغيا غادي تجبد الخاتم وغتحيد اللبسه اللي كانت لابسه وغادي يعيش الروتين ديالهم اليومي. وهنا غادي نكتشفوا ان جون مخبي الاسلحة ديالو في القابو اللي كاين في الدار، اما جين فهي مخبياهم في الكوزينة في مكان سري. وجون غيمشي للبلاصه فاش كيخدم وغتجيه مهمة سرية، وهي قتل هذا الشخص سميتو بنجامين، وباللي كيهدد ليه الشركة ديالو من الافلاس، وباللي غيتنقل للسجن في حدود الصين، ونفس المهمة غادي تجي حتى جين، وغيمشيو بجوج لنفس البلاصة باش يصفيوها لبنجامين، وكل بالطريقة ديالو. جين غتكون مراقبة البلاصة وموجده الالغام والقنابل، اما جون موجد واحد الصاروخ وكيتسنى في بنجامين حتى جين غتشوفو وغتجبد السلاح وغتيري فيه، ولكن هو غادي يكون لابس الدرع مضاد للرصاص وغادي يشير عليها بالصاروخ ديالو وغادي يشتت ليها البلاصة، وبسبب هاد الانفجارات فشل لهم المهمة ديالهم. وجين وهي معصبة، المدير قال لها عندك 48 ساعة تكتشف ليه الشخص اللي خرب ليها الخطة. اما جون هز الكمبيوتر ديال جين المحروق وداه المساعدة ديالو ما تعرف تلقى شي دليل على الهوية ديال الشخص، ويتلقى ان ال PC من ملكية الشركة اللي خدامه فيها مراتو، وفاش غيمشي للشركة غادي يربط الخيوط غيكتشف ان مراتو هي اللي كانت في الحادثة. اما جين هي كتفرج في التسجيل، وبسبب حركة بسيطة دارها جون غتشوف ليه وجهه، وغيرجعوا بجوج للدار على اساس انه ما كاين والو، وغتعطيه الماء ولكن هو غادي يخوي خوفا لا يكون فيه شي سم، وهي كتحط ليه العشاء وكحركه رومانسية غادي يخوي لها مشروب، ولكن بالعاني خلى الزاج يطيح وهي لا اراديا غادي تشدو، ومن بعد غادي تخليه يطيح حيت صافي الامور تفرشات، وكل واحد فيهم يمشي يجيب شي حاجة باش ينظف بها العصير اللي طاح، وهو يمشي يجيب الفردي من القابو ديالو، ولكن غادي يتلقاها باللي هربات، وغيحاول يتبعها وبالغلط غادي يشير ليه على الطوموبيل، وهي معصبة غادي تدخل فيه، هو كيحاول انه يهدن فيها وغتخلي الطوموبيل وغادي تهرب، وغيمشي عندها للشركة فاش كتخدم، ولكن هي ضاربه الحساب وهربات هي والفريق ديالها. وجون غادي يجي عندها ولكن غادي يجي معطل وغادي تكون هربات ما بين يديه، هو كيقلب على شي دليل على البلاصة اللي غادي تكون فيها مراته حتى غادي تلقى واحد اللوغو ديال واحد المصنع، وهو يمشي ليه، هو يركب l'ascenseur باش يطلع عندها، ولكن جينا غادي توقف l'ascenseur غتعطيه اخر فرصة باش يهرب، وهو راسو قاصح وقال لها لا، وقالت لي بلي غادي نحسب حتى ثلاثة وغادي نفرقع l'ascenseur، وهي تحسب 1 2 3 بوم، وهي مصدومة وكتشوف المساعدة ديالها علاش فرقعت l'ascenseur، وقالت لها بلي راه كيصحابها بلي كتهضر بصح، وهي كتشوفو اعتقدت بلي صافي راه مات، ولكن هو غادي يكون في l'ascenseur اخرى وبلي قوالبهم وبدل الاشارة ديال l'ascenseur اللي هو كاين فيها، وغتمشي للمطعم اللي كانوا كيجلسوا فيها بجوج وغتسترجع الذكريات وهي حزينة عليه، حتى غادي يدخل عليها وغادي يقول لها surprise ايتها المراة، وهي فرحانة ولكن دغيا جمعت الضحكة وقالت لي اش خاصك، وطلب منها انهم يشطحوا، هما كيشطحوا. جون كيهضر لها على السبب فشل زواجهم، وهي دايرة راسها باللي متاثرة وبلي بغات تمشي للحمام، وهي تفرقع البلاصة باش دير الضجيج باش تقدر انها تهرب. وهنا جون غادي يسمع الصوت ديال عقارب الساعة وغادي يعرف بلي قنبوله في الجاكيت ديالو، وغيحيدها دغيا قبل ما غادي تفرقع، وغادي يصوني ليها وغادي يقول لها غادي نتسناك في الدار ديالنا باش نصفيو الحسابات. وهو غادي فاش غادي يوصل غادي يدخل فيه جين وغادي يسبقو هي الاول للدار، وجون هو كيقلب على شي طريقه باش يدخل بها للدار بلا ما تقتلو جين، وغيدخل من الشرجم ولكن مراتو كتسنى فيه ومع غادي تشوفو ما كاين غير ارشرش والقرطاس غير كيتشير في الدار، حتى جون غادي يفرقع واحد البوطه وغادي يلوحها في الارض، ولكن هو ما بغاش يقتلها. وهنا غادي تعرف بلي مازال كيبغيها وغادي يقلبوها تعناق وبوسان، والجيران غادي يكونوا عيطوا للبوليس ولكن هما غادي يخرجوا ليهم وغيقولوا لهم بلي كنا كنديروا شي تجهيزات في المنزل، هذا ما كان. هما مازال ما سخاو في بعضياتهم، 48 ساعة غادي تكون داز ديال المهلة، والعصابه غتجي ليهم غادي يهجموا على جون وجين وغيرميو عليهم قنبلة دخانيه، ومن بعد غادي يشير عليهم القرطاسه وهما هربانين وكيحاولوا انهم يقاوموا، وغيصيفطوا عليهم واحد الصاروخ غادي يشتت لهم الدار ديالهم، وغيقدروا انهم يهربوا بالطوموبيله ديال الجيران، ولكن العصابة حالفه لا تفك معاهم، ولكن جين غادي يقدر انه يصفيها ليهم وغادي يهربوا، وغيجلسوا يفكروا غادي يتلاقاو انهم عندهم جوج حلول، يا اما يتفارقوا باش الشركة ما تبعهمش، ويا اما يقتلوا بنجامين ويساليو المهمة. هنا يقرروا انهم يمشيو للسجن اللي مسجون فيه بنجامين وغادي يكون في حراسة مشددة تحت الارض ومستحيل الدخول. فهنا غادي يقرر جون انه هو يدخل ويخطفو، وجين غادي تحدد ليه البلاصة والاعداء، وهو كيصفيها لواحد بواحد واللي جا قدامه كيفنش والدي، حتى غادي يوصل عند بنجامين وغادي يخطفو، وبداو كيسولوا فيه ولكن هو حالف لا يهضر، حتى جين غادي يتمرمق والدي حتى بانوا. ليه النجوم، وغيقول لهم يجبدوا الورقة اللي في جيبو. وفاش غيجبدوها غادي يشوفوا التصويره ديالهم مع بعضياتهم، وغيقول لهم بلي ماشي انا المستهدف وانما انتم اللي مستهدفين، حيت الشركة اللي خدام فيها جون والشركة اللي خدامه فيها جين قرروا انهم يصفيوها لهم بجوج، حيت زواجهم كيهدد امن الشركه. داكشي علاش داروا مهمة مزيفة باش هما يقتلوا بعضياتهم. وهنا غادي يكتشفوا انه في جهاز تتبع في السمطه اللي لابس، وغيهربوا قبل ما العصابة توصل ليهم، وغادي يمشيو لواحد المحل ديال التجهيزات، وتما غادي يوجدوا ريوسهم باش يطيفوا مع جيش كامل غير بوحدهم. والعصابه بالهليكوبتر غتقتحم عليهم البلاصة وغيتضاربوا مع بعضياتهم، هما كيقتلوا فيهم وكيحيدوا لهم السلاح وكيطيفوا به. جين حريفيه في داكشي ديال التنيات وبدات كتشير عليهم بالماس، حتى بالغلط غتجيبها في جون. هما متحدين وبحركه رومانسية غادي يصفوها لكاع العصابه. وهنا غادي تكون النهاية ديال الفيلم.